ها يابا، صباح الخير. انا اللي اريد افهمه بس شغله واحده، يعني الناس منين تتلقاها حتى تتلقاها؟ بس اريد افتهم هاي الشغلة. جريمة تهز الوسط العراقي، ضابط وثلاث منتسبين في مركز شرطه، مركز شرطه النهضة بالديوانيه، محافظة الديوانيه، يقومون بالاعتداء على امراة موقوفة عندهم والتناوب عليها. تفتهمون علي ايش سووا بيها؟ ثلاث اربعتهم صاروا عليها، واحد ورا واحد يدخل عليها، يقومون بالاعتداء عليها جنسيا. طيب العالم بما نتأمن اذا الضابط ضابط مركز الشرطة هيك يسوي، المنتسبين مال مركز الشرطة هيك يسوون، وين احنا؟ بغابه. الناس بمنو تأمن؟ بمنو تأمن؟ بمنو تأمن؟ ادري وحوش ما شايفين. منو انتو؟ شنو انتو؟ وين تروح العالم؟ وين تروح الناس؟ وين تروح؟ يلا اريد واحد يفهمني ويقول لي الناس وين تروح؟ بما نتأمن يا رئيس الوزراء؟ بما نتأمن؟ بما نتأمن اذا الضابط بمركز الشرطة ومنتسبينه يعتدون على المواطنة جنسيا ويتناوبون عليها واحد ورا واحد بداخل مركز الشرطة وهي موقوفة عندهم؟ اذا القانون هيجي، على من نعتب احنا؟ الناس اللي تنفذ القانون هيك يسوون، على منو احنا نروح؟ الناس على منو تروح؟ بمن تستنجد؟ الناس اللي تقع بمصيبة بمن تستنجد؟ دولة زربه هاي، فهموني والله فهموني، اريد افتهم اني، العالم تريد تفتهم بمن يامنون؟ بمن يامنون بعد؟ دولة الفرس، دولة الفرس عليكم وعلى شرفكم اللي النقطة مال الغيرة هاي راحت من قصصكم، الشرف راح من قصصكم يا ناقصين.